मुबीद या हसीब या जलील या करीम या रकीब या मुजीब या वासिर या हकीम या वदूद या मजीद या बाइस या शहीद या आऊद या वकील या कबीर या मदीन या Allah, la ilaha illallah.
اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على سيدنا محمد كلما قبل ذكره ديننا بالله تعالى ربا بالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة وبالصلاة فريدا وبالمؤمنين إخوانا وبالفاروق وبالنورين وبالمرتضى أئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين سيد وبالملكين الكاتبين الشاهدين العادلين حياكم الله تعالى في قرته بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله خير الأسماء بسم الله رب الأرض ورب السماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء هو السميع العليم الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أصبحنا والفضل لله والعزة والعظمة والكبرياء والجبر والسلطان والقرآن لله وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.